السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم مالك من تونس، والدرس يومنا اليوم هو حول كيفية تنظيف هذا المواد الخاصة بالعصافير. وهذه العملية تتم مرة في الشهر. سنبدأ الآن العملية، كونوا معنا. نأخذ إن هذه العملية صحيحة. الماء يكون فيه أي مادة تنظيف مثل الجفير. سنبدأ الآن بالعملية. نأخذ فرشاة. نغسل هذه هكذا، لأن وكل يوم يلزمكم أن تجددوا لهم الماء، لأن الطفيليات مثل الحشائش كما الماء ستكون لاصقة في القفص عندما لا تنظفون. يضيفون كل الأركان. ثم تضعونها في ماء صافي عادي. ولا تنسوا هذه العملية تتم مرة في الشهر. نكرر مرة أخرى، هذه العملية تتم في مرة في الشهر.
وهكذا قد نكون أتممنا المهمة الأولى. والآن المهمة الثانية. انظروا لقد تنظفت، أصبحت جديدة والجراثيم كلها انقض عليها. والآن نأخذها ونضعها في السمج لكي تجف، ثم نرجعها إلى الكناري كل العصافير. وهذه لا تنسوا هذه العملية تتم مرة في الشهر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد.